السلام عليكم خوتي المغاربه، كي داير الامور؟ صحيحه؟ اش تعاودوا؟ كي داير الاحوال ديالكم؟ المهم شحال هادي ما لحت لكم حتى شي فيديو. عارف راسي تعطلت عليكم حقاش كاين هاد الشهر هذا شهر 12، هاد شهر 12 يعني تيخدموا فيه واحد الناس اللي هما ماشي في شكل. فهمتوني اخوتي المغاربة واخوتي العرب، جميع المسلمين فيما كانوا. هاد الشهر شهر الماسونيين، يعني اي حاجة وقعت لكم في الدار ولا شي لعبه ولا شي مشاكل في الدار ولا شي واحد مسكين وقع المشاكل كذا، فهو يصلي الله عز وجل ويصلي النوافذ ويطلب الله يبعد عليه هاد العوارض وهاد المشاكل وهاد العكس، حقاش تصيبوا به حتى المؤمنين. فهمتي؟ هاد الشيء راه هضر فيه النبي صلى الله عليه وسلم، وهاد الشيء كامل صليوا على النبي صلى الله عليه وسلم وكثروا من الصلاة على الحبيب. خوتي المغاربه، خوتي العرب كاملين، انا لحت لكم الفيديو ديال الجن العاشق. راه هاد الايامات وهاد الشيء كامل البنات مساكن تيشكيو وتيقول لك انا خويا ما تنعش مزيان، انا تنوض مدقدقه، انا مبرزطه، انا تندير كذا، انا تنفعل، انا تنوض فيا واحد الطبايع، انا تندير كذا. هاد الناس هادو كاملين تنتصلوا بهم وتنتعاونوا معاهم، وكاينين ناس اخرين تنتعاونوا معاهم. الله عز وجل سخر الملائكة الرحمن وجيل المؤمن والبشر، ارحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء. اللي قلبه زوين راه واخا الناس كاملين بغاو ياديو راه ما يتاداش باذن الله. راك العب راه تيادي على راسو. طلب الله عز وجل راه تيوقف مع جميع العباد، يا ذكور يا اناث يا حيوانات يا اي حاجة. الله عز وجل عمره ما ينسانا. فهمتوا؟ عمر قلبكم بالايمان ديال الله عز وجل. صليو في هاد ليلة الجمعة. علاش درت لكم اخوتي هاد الفيديو هذا؟ ها انايا بغيت نعرف، انايا درت هاد الشيء هذا كامل، انا غلطت في واحد الغلط، ما كنتش عارف مزيان، ما كنتش عارف الدين ديالي، ما كنتش عارف بزاف د الحوايج. تعلمت نقرا القران، صليت، طلبت الله عز وجل، شفت شي حوايج اللي هما زوينين كملتهم في حياتي. ولكن اخوتي علاش باغيين تاديوني؟ بغيتي تصيفطوني للحبس، بغيتي تسحروني، بغيتي ديروا بزاف د الحوايج، ولكن بجهد الله ورضا الوالدين هذاك الشيء تيوقع به عادك الناس. يعني قال لك لا يفلح الساحر من حيث اتى. هاد شي حاجة باغي تادي بها الناس غادي تادي بها انت. وانا تنقول في هاد ليلة الجمعة كاع الناس مساكن اللي مرض الله يشافيهم، كاع اللي ميت لي شي واحد الله يرحمه في هاد النهار، تحاولوا تعاونوا مع بعضياتكم. ورا الكراهية تجي في العائلة، يعني هذاك التشاتت ولا هذاك المس ولا هذاك المشاكل ولا كذا، راه ما كانش اللي قيسك شي واحد من البعيد ولا براني ولا حومتاك ولا كذا. راه الناس العائلة ملي تدخلوا يعني مراوات الرجال تيوليو خوتك مبرزطين وكذا ودايرين بزاف د الحوايج اللي هما خايبين، تتقاس به العائلة. وهذا الشيء هو اللي تيوقع التشاتت، تيولي خوت ما تيحملوش بعضياتهم، تتولي الام يعني محايره مسكينه ما عندها ما دير. يعني بزاف د الحوايج اللي تتقلبوا فيهم الناس. ولهذا خوتي حاولوا تطلقوا القران، وحاولوا اليوم ليلة الجمعة ولا الجمعة مع العصر صليوا وتقراو سورة الكهف. سورة الكهف ربي يحفظكم. ولي ميت لي شي واحد يقرا سورة ياسين. ولا تعطلت عليكم بزاف اخوتي ما حتى شي فيديو، راه حتى انايا واحد عده المشاكل، وتنطلبوا الله عز وجل اللهم يبعد عنا البلاء وعين الحسد والسحر المرشوش اللي تقترشوا الناس في ديورهم وفي الدروبه ديالهم. فاحذروا، راه كاينين شي ناس تيعمروا قراعي تبقى يرشوا لكم في المحل ديالكم باش يولي تشاتت والمشاكل تولي عندكم في العائلة. وهذا الشيء هذا جهد الله ورضا الوالدين، الله غادي يحفظكم وغادي ينصركم على الكافرين وباذن الله. وهذا الشهر هذا كثروا من الصلاة والنوافذ، وما تنساوش سورة الكهف. انا تنعاود نوصي عليكم. ودابا انا غادي نعطيكم هذا الفيديو هذا وغادي نلوحو لكم، وغتسناو الفيديو الثاني اللي هو مباشرة واحد الناس فيهم المس والسحر. انا ما تنحاولش نبين هاد الناس هادو، ولكن شي ناس قال لك بينا باش يعرفوا الحقيقة، والحقيقة تعرفوها ان شاء الله. وتحياتي لكم، وما تنساوش التعاليق، راه بالتعاليق ديالكم باش نكملوا برامج اخرين باش تطيحوا لنا الفكرة. ما يمكنش انا نعرف كل شيء لما تعاوناش مع بعضياتنا. شكرا للرجال والنساء، شكرا للامهات والاطفال، تحياتي كاع اللي مشجعين خوكم السيمو بالعز والنصر. والله يعطيكم ما تمنيتو، والله يحفظكم، الله يحفظ وليداتكم، الله ينجيهم من المشاكل، الله ينجحهم، الله يخدم كاع النساء، كاع اللي بغات تزوج الله يسهل عليها، الله مريضه الله يشافيها. فيها، والله يبعد عليكم ولاد الحرام كما بعدت السماء على الارض. وتحياتي لكم خوتي، وتنبغيكم بزاف من القلب. راه حتى حنا مضروبة فينا حتى الجدر، راه انا والسيدة تنبغيها وكذا، حتى حنا وقعوا فيها المشاكل، وقع لي مشاكل مع الدار. الله يشافي لي ميمتي مسكينه اللي حتى هي واقعه في واحد الحاجة واللي عندها accident فرنسا، راه ربي اللي عالم بيا. وتنصلي وتندعي لميمتي الله يشافيها، وراه عندنا عوينه وحده. وتنقول لخوتي يا ربي ما هديهم الانفس وريحوا في شي طابله ويتكلاشاو بواحد clash اللي هو زوين، هضره زوينه. وتحياتي لخوتي كاملين، وتحياتي للناس كاملين تيبغيو الخير، وديروا الخير، ارحموا ما في الارض يرحمكم ما في السماء. ما تنساوش راه كلشي غادي يموت، وكلشي غيتحاسب، وكلشي غيتعاقب على اي حاجة درتو. تنوصيكم ما ديروش الشرك بالله ولا تذبحوا الشيطان، راه الله عز وجل والله لا شاف فيكم. هذه دير اي حاجة وما دير الشرك بالله، وربي راه تيحيد لك حاجة بحاجة. وشدوا في صلاتكم، راه كاع اللي تيقطع وتيعاود يصلي راه خايبة عند الله، ولكن شد في صلاتك راه كاترين عليك الشياطين باذن الله. صلي وطلب الله، الله هو الشافي هو العافي، والله يلقيها ليكم اللي باغيين تاديو الناس. تحياتي وما تنساوش like، وشكرا لكم خوتي. Yeah. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yeah. Yeah.